السلام عليكم. عندنا اليوم أبطرة، وهذه جات على أساس الحس. كانوا شاكين في لي بوسوار ولي زابراكا. بعد ما شفنا عرفنا الحس كان باللي لتحت هنايا في البلوك. كي قعدنا نفيريفو كاين ما راك تشوفوا هذا مثال. هذه البيالة هنا يكون فيها جو، بصح نورمال لازم هذا الجو حاجة خفيفة كيما راكم تشوفوا. ما كانش هذاك تاني كونتروليناه، ما كانش، والآن تاني ما كان. مي هذا شوفوا، هذا راه داير حس كبير. بارابور هذا ما كانش كاع. مي هذا اللي راه داير الحس. دونك هنا اما البيالة اما فيبروكا راه طايح هنا لداخل، ولا لي كوسيني. فيريفينا لي كوسيني لقيناهم زعما ماهوش مجروح بزاف، حاجة خفيفة زعما عادية. صح يكون يا البيالة يا الفيبروكا. هذه هي. السلام عليكم.